السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد وصفة جديدة. اليوم باغي ندير معكم البريوات بالكاوكاو منسمين بالمذاق ديال اللوز. كيجيو زوينين في المذاق، كيجيو معلكين من الداخل وكيجيو مقرمشين برا. بسم الله، نبداو على بركة الله. عندي هنا 500 غرام ديال الكاوكاو. انا كنت سلقته في الماء مع واحد الحامضه وصفيت له داك الماء ورجعت درت له ماء اخر وزدت فيه شويه ديال ماء الزهر وروح ديال اللوز وصفيتهم من هذاك الماء ونشفتهم مزيان، والنصف خليته هكذا والنصف عمرته في الفران وطحنتهم مع تقريبا واحد 150 غرام ديال السكر سنيده. طحنتهم مزيان، تحصلت على هاد الكاوكاو غبره هكذا، وزدت عليهم راس معلقه ديال القرفه وشويه ديال المسكه الحاره، واحد المعلقه كبيره ديال ناباج، بغيتو تعوضوها بالمعلقه ديال كوفيتير ديروا معلقه ديال كوفيتير. انا درت الناباج، وغادي نزيد عليهم راس معلقه ديال النكهه ديال اللوز. كان يتسلق درت في هذاك الروح ديال اللوز، هذه النكهه ديال اللوز هي راس معلقه صغيره. درت هاد النكهه اللي اللون ديالها اسود، كاين وحده اخرى اللون ديالها شويه فاتح، هذه هي. نتو ديروا هذه ولا هذه. وغادي نزيد تقريبا 3 المعالق كبار ديال الزبده دايبه. الزبده تكون زبده حيوانيه ديال الاكل. وغادي نزيد تقريبا 3 المعالق حتى 4 المعالق ديال ماء الزهر. غادي ماء الزهر على حسب الخليط ديال العقده تقدروا نزيدوا. غادي نخلط هذا الشيء مزيان. عندي العقده عاد شويه ناشفه، غادي نزيد لها شويه ماء الزهر وغادي نعجنها. عقده ديال الكاوكاو ماشي بحال العقده ديال اللوز، ما كتبغيش العجين حقاش نعرفوا الكاوكاو كيطلق الزيت ماشي بحال اللوز. غادي نعجن فيها واحد شويه وغادي نجمعها. نحسو راه كتجمع كتفتتش صافي ونجمعوها. انا ما غاديش نخدم بها هذا النهار، غادي بحال هكذا نهزو واحد الكره شويه هكذا ونبلوها بين يدينا نشوفوها ما تحلتش صافي. انا غادي نجمعها حتى الغد وغادي نخدم بها من بعد ما بيتها في الثلاجه حتى الغد غادي نجبدها ونخدم بها. كنهز واحد شويه تقريبا فيها هاد العقده تقريبا فيها واحد 16 غرام هكذا. انا عيني ميزاني ما عبرتهاش صافي. غادي نكورها وغادي نحطها في شي صينيه. كنكمل كامل العقده ديالي. ونرجعوا للورقه ديالنا. عندي هنا الورقه كبيره، غادي نقسمها على نصفين. غادي نخدم بالنص والنص الاخر غادي نديرو في شكل ديال البلاستيك باش ما يضربوش الهواء باش ما تنشفش معنا الورقه. صافي غادي نقطعها على كما كتشوفوا مقطع اشرطه هكذا. غتخرج لي 4 ديال الاشرطه.
صافي غادي نستف هاد الاشرطه فوق طاولة العمل. غادي ندير تقريبا 5 حتى 6 ديال الاشرطه، وكندهنهم شويه بالزيت، كنحط هذيك العقده ديال الكاوكاو صافي وكنشكلهم. كنبسطها شويه مزيان هكذا باش ما نعمرها مع الجناب، باش ما تكونش العقده في الوسط. كنشكلوها. كنبسطها كما كتشوفوا في الفيديو. طويل البريوات نسير عليها. في الاخير كندهنهم شويه بالطحين مع شويه ديال الماء الزهر، كنلصقوا بهذيك البريوات ديالنا. صافي كندير هكذا، كندير تقريبا واحد 5 ديال الاشرطه حتى 6 ديال الاشرطه، كنحط هذيك العقده ديال الكاوكاو، كنشكلوهم على شكل البريوات. في الساعه كنكمل ملي كندير هذه الطريقه، وغادي نحطهم في شي بلاطو ولا شي صينيه. انا ما طيبتهمش هذاك النهار، خدمتهم بالليل وخليتهم حتى الغد اللي في الصباح عاد طيبتهم. اللي ما عندوش الوقت يخدمهم ويخليهم حتى الغد ليهم وطيبهم، ما كيطرطقوش. تغطيهم بشي شكال ديال البلاستيك وديريهم في الثلاجه، ولا ديرهم في المجمد. بغيتوش طيبوهم هذاك النهار ولا بغيتو خدمتو كميه كبيره، تقدروا ديروهم في المجمد وتخليهم حتى من تبغيو تقليوهم، تجبدوهم وتقلوهم وتعسلوهم. من بعد ما خليتهم في الثلاجه باتوا كيجيو بحال هكذا، ما كيطرطقوش، كيبقاو هكذا. صافي دابا رانا سخنا الزيت وغادي نحطو البريوات ديالنا يتقلاو. صافي بعد ما يتقلاو ما كنحمرهمش انا مزيان، كيعطي داك اللون الذهبي. صافي كنحيدهم، كنبقى نحركهم هكذا بشي شوكه ولا شي معلقه ديال الخشب حتى يعطيوك هذاك اللون الذهبي وحيديهم. كنطفيوهم في العسل. كنبقاو على هاد الطريقه نكملو هادوك ونطفيوهم بالعسل ونرجعو نديرو بريوات اخرين حتى نكملو كامل البريوات ديالنا. الا بغيتوهم يكونوا شاربين العسل مزيان تقدروا تخلوهم تقريبا واحد 3 سوايع في العسل. الا بغيتوهم بحال هادو اللي بغيتهم انايا، انا
بغيت الورقه اللي تكون شاربه العسل، ما بغيتش العسل يدخل حتى العقده ديالها. صافي من بعد ما كنكمل كامل الاخر كنحيدهم، كنكمل كامل القليان ديال البريوات ديالي وكنحيدهم العسل، كنديرهم في شي شبكه ولا كسكاس وكنخليهم يستقطروا. صافي غادي نخليهم يستقطروا من العسل عفوا، وغادي نوريها لكم ان شاء الله في صحن التقديم. كيجيو بحال هكذا. غادي نهرس معكم وحده. كيجيو من برا مقرمشين، كتجي الورقه شاربه العسل، ومن الداخل كيجيو معلكين، كتجي العقده معلكه ما كتجيش قاصحه، كيجيو منسمين. اللي داقو ما كيعرفش راه كاوكاو، كيجيو بحال النسمه ديال اللوز. من برا كتجي مقرمشه الورقه. والله نخليكم اخواتي في فيديو اخر ان شاء الله. ايا بسلامه عليكم في وصفه اخرى.